اليوم السابع على التوالي. 4 كيلوات لحم غنم عراقي خالص من مطعم كباب سيد باسم. شوف الاقلام يا اقلام، بث مباشر وحي حتى ما تضوج. الف هلا ومرحبا. المرق عندك قد؟ المرق عندنا تسع اشكال، المرق تسع اشكال. شوف عيني وشوف الحلقوم هنا، شوف الحلقوم هنا عند مطعم كباب سيد باسم. شو حاكيك؟ شو سولفك؟ التمن والحلويات والفواكه والخبز والسوق. شوف عيني المرق ايش عندنا؟ هنا عندنا المرق يابسه، وهنا عندنا قيمه، خوش عيني، وهنا عندنا تبسي. كل شيء موجود عند مطعم كباب سيد باسم. يصير تسع كاسات مرق وشوربه وسوق وحلويات وفواكه. وهذا الربع طري، هذا طلبه ناشف، هو طلب الزبون ناشف بدون كل شيء. هنا نشوف لا شو يسمونها يا ولد؟ احكي وياي. هاي الرقبه. هذا شنو يمه؟ هاي الفقره. شوف الفقره، هو المكعب هو يلعب. الف هلا. وهاي شنو عيني يمه؟ عليه المحمصه من مطعم كباب سيد باسم. ما عليك فقط اتصال بارقام المطعم ويبقى لحم الخروف معروف. الف هلا ومرحبا. دوم النقرشه، الترتيبات كلها موجود عند مطعم كباب سيد باسم، لا تحتار بالخطاب. صلوات على محمد وال محمد. يلا عندي نجي هذا عندنا الطلب شنو؟ هذا طلب طلبه ناشف، طلبات متعددة وحسب الانواع. الف هلا ومرحبا. شوف لي عيني 4 كيلوات لحم. شوف عيني، شوف الحلقوم يا ابو علي، شوف الحلقوم عين ابو علاوي. شوف لي القلب حسب الطلب، الكتف، الرقبه، الخاصره. شنو العده؟ خادم وممنون. المطعم كباب سيد باسم ويبقى لحم الخروف معروف. هذا.